السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم la vidéo ديالنا كيف ديما على سيم NHT 200. كنديروا لها التجارب، حاولنا نجربوا بزاف ديال الحوايج. التجربة اللي غادي نديروا اليوم هي غادي نشوفوا السيم NHT 200 كيفاش دايرة في ال deux places. جا معايا الخوادري، هو غيمشي معايا. تقريبا هو راه فيه شي 80 كيلو، انا شي 64. المهم غادي نشوفو كي غادي réagir معنا الموتور في ال deux places. جربناه البارح، ساق الخوادري قال لي مزيان. اليوم غن tester، انا غادي نسوق شوية ومن حدنا حنا غاديين وكنهضروا نيت في مواضيع على السيم ونشوفوا اي حاجة. مهم vlog خفيف ظريف على deux places ديال السيم NHT 200 ودويره خفيفة نهضروا فيها على موضوع النيت ديال هاد السيم كيفاش دايرة وكيفاش جات الاخ فاش ساقها، واش عجباتو ولا ما عجباتوش. مع العلم هو كان عنده موتور شوية زايد في ال puissance. هادشي اللي كاين. نبداو دابا ال vlog ديالنا، يلا معنا. المهم هادي هي الانطلاقة ديالنا، خدينا واحد الطريق غير حدانا قريبه. كيف ما كتشوفوا الموتور دابا فاش كنسوقو انا بوحدي كيفاش غادي نحس بيه وانا عاوتاني deux places، حيت راه ما جانيش شي فرق من غير الطلاعي اللي ما عرفتش، خصني تنجرب عاوتاني الطلاعي ونشوف موتور مزيان. بالنسبة لل deux places راه عادي تقريبا، جاني عادي. شاركت لك عندك الفرق معايا انا راه ما كيبانش ليا دابا. من بعد ما testينا البارح السيم NHT 200، غادي نسولو دابا الاخ ديالي كيفاش جا البارح فاش ساقو. مع العلم هو كان عنده سيلندر 650، كان عنده موتور كبير على هذا، والبارح ساق 200. والسيم كيفاش جات؟ كان عندك حتى سوزوكي ياك؟ دي سوزوكي بوندي. الصراحة فاش سقتها البارح جاتني كافيه 200، زعما كافيه اللي باغي يسافر، اللي باغي يدور، اللي باغي يدخل شوية في les pistes. هاد ال NHT 200 عالية شي شوية من ناحية الروايد، م adaptين على حساب تدخل في les pistes الصغار. كنقول les pistes الصغار الدراري، ما تغلطوش تشريو السيم NHT ويتحاب لك راه شاري افريكا توين ولا تينيري ولا شي موتور اخر ديال l'enduro. هذا مديور تدخل فيه في des pistes صغار ساهلين شوية، يقضي معاك الغرض. من ناحية la puissance كافي. البارح راك شفتي في الطلاعي حنايا بجوج كيطلع ال troisième 70 مزيان. 75 à l'aise، باقي فيه ما يزيد يطلع. وكافيه الصراحه، انا جاتني كافيه بواحد اللي غادي يسافر مثلا deux places ومعاه شوية د ال bagage، ولا اللي غادي يسافر بوحدو غيدي معاه ال bagage بزاف. حنا راك شفتي انا فيا 80 كيلو، انت شحال فيك؟ بالنسبة لواحد بوحدو راه مزيان. مزيانه، ما بحال دابا هاد لاوي رايدر ما غاديش يقدر يدي مثلا 80 كيلو د ال bagage موراه، donc راه كافيه. كافية. ومن ناحية la consommation مزيانه. من ناحية ال confort صراحة جاتني confortable، واخا كنا جوج بلايص مزيرين البارح مع ال top case كندافعك عندي. المشكل غير ديال ال top case، ماشي دابا فاش حيدنا ال top انا جاتني case. جلسه زوينة دابا فاش حيدناها. جلسه زوينة فاش انا صراحة جالس à l'aise، رجليها هما ما مطوينش بزاف اللور، surtout لا حطيتي قدمك ولا راه ما عادي. ولكن الا درتي ال top case كاين شوية د العذاب. الا درتي ال top case دابا هذا هو المشكل ديالو، كيبقى دافعك كيبقى لقدام. دافعك لقدام. ce qui fait رجليك تيبقاو موراك، فاش تيبقاو رجلين اللور كتعيا شوية رجليك شي تيعيا، شوية حيت كتبقى داير l'effort، كتبقى داير l'effort بزاف وكيعياو الرجلين. هذا ما كان. المهم الطبيعة اللي قريبه لينا لتادله هي هذه كما كتشوفوا، جهة الجبال قريبه لنا قصيبه بني ملال، الجبل ديال بني ملال، الجبل ديال قصيبه. هنا كاينه زاوية الشيخ. المهم هاد البلايص راه زوينين في هاد الوقيته هادي ديال البرد، شهر 12 1 2 3 كتكون زوينة. كتكون الشميشه زوينة، كيكونوا الاجواء زوينين الصراحة. غير اللي بغى يدور راه زوينة البلايص. اكثرية راه كاينين دراري دابا كازا، الدور الكبار كيجيو لهنا بزاف في هاد الوقيته هادي الماطر. واللي زوين عاوتاني هو الطريق نيت اللي درنا البارح، مثلا كاين الطريق ديال ما بين القصيبه. واغباله و شنو سميت الاخرى اللي كنا تنقولوا بوتفرده وداك الشيء. زوينة من ناحية ديال المناظر هي الاولى، ومن ناحية les virages، فيها les virages vraiment زوينين. الدراري ديال les motos و les motards غادي يعجبوهم هذوك les virages. و l'avantage عاوتاني اللي فيها هو الطريق مصلوحه، طريق زوينة معاوده مزيان بحال هادي نيت فاش غاديين دابا، ما كاينش الحفاري. المهم هذوك les tronçons اللي درنا البارح ما فيهمش الحفاري ونقيين، donc اللي بغى يقصر مزيان يجي هنايا يتمتع مع راساتو. و surtout كاين المنتزه ديال تغبالوت اللي واعر معروف زوين، راه التدلاوي رايدر فيه تصور فيه فيديو. هذاك l'avantage ديالو تقدر تجيب la tente ديالك. تغبالوت زوينه. وتخيم tranquille مع راساتك. المشكل اللي باقي في تغبالوت هو ما دايرينش فيه camping. ولكن تقدر واقيلا دير la tente وتبات. دايرين ممنوع. المهم راه دايرين ممنوع، ولكن كي بانوا لي في الصيف دايرين les tentes تما الناس، ولكن كيقول لك ممنوع. كنشوف حتى في الشجر راه كان camping في الشجر، كانوا الناس كيتجمعوا في واحد البلاصة في الوسط النيت في الشجر. ما بقاش، كان شحال هذا ما بقاش الصراحه. خص يديروا تما camping، بلاصة زوينه. هذيك المنطقة واعرة فيها ما يتشاف. كي جاك التقل اللور؟ ما عمرك ردفتي واقيلا شي واحد ثقيل اللور؟ لا لا مزيان، ما حاجش عادي. مازال ما حاجش بيه. عادي. البارح فاش سكت انا جاني ال moteur stable جوج د البلايص الصراحه، ما كتحسش به، ما كتحسش ب le poids ديال اللي مركب موراك، ما كتحسش به. ثقيل. ما كيبرزطكش، ال moteur équilibré مزيان، الصوت ديالو سمعت الناس كيقولوا بزاف les vibrations، انا الصراحة ما جاوني عاديين. بالنسبة لل monocylindre راه عادي يكونوا شوية ديال les vibrations، ولكن ماشي هذوك les vibrations اللي كيبرزطوا. البارح نكون درت به تقريبا في ال total شحال شي 100 كيلومتر، حيت مشيت وجيت ومشيت وجيت. الا درنا مثلا 50 في l'aller-retour و50 في l'aller-retour تكون 100، 100 وشي حاجة. vibrations بزاف فاش كتطلع في les tours يمكن. هذيك عادية اي موتور. هذيك عادية اي موتور كتقجو بزاف راه تبدا تحس به كيزنزن. قلت لك درت به 100 كيلومتر ما برزطنيش. دابا عاوتاني قضية اخرى، راكب موراك ومع هاد les repose-pieds هادو فين حاط رجلي ما كنحسش ب les vibrations، ما كنحسش بهم كاع. ندورو مع هادي اللي غادي كدي جهة القصيبه، ولا ندورو مع هادي اللي كدي بني ملال؟ لا لا سير هذيك ديال جهة القصيبه احسن. جهة القصيبه. نقص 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 نقص. دابا انت كتشوف camion tracteur وغادي مكمل بنفس la vitesse. شفت دابا الفرق بيني وبينك؟ انا غادي نقص بكري، ما نخليش حتى وكنوجد les vitesses بكري، ماشي حتى لل rond-point. انت اللي مولف كتسوقو ديما بوحدك، فاش دابا ركبت معاك وكتسوق حسيتي به مخلوق ولا حسيتي به عادي؟ زعما واش حسيتي بالفرق ما بين الثقل ديالي وما بين بوحدك؟ لا لا جاني لحد الان عادي، ما حسيتش زعما. ما حسيتيش بفرق؟ ما كتحسش ب شي المهم ما كاينش شي فرق اللي غتحس شوية يمكن. هو ضروري غادي يكون واحد شوية، ولكن شوية ماشي داك الفرق اللي كيصدمك. ماشي داك الفرق اللي كتحس به. كتحس به صافي زدتي شي حاجة وصافي الموتور فشل. لا. بالعكس يمكن راه تقول كيولي يدفع اكثر. لا كيسق في الارض. هو غادي يهبط اكثر، غيهبط للارض حيت حنا بجوج les amortisseurs كيتضغطوا. المهم السيم راه في deux places بالنسبة لل 200 ما بيهاش. المهم قضية غارات جوج ديال الناس. غير هو المشكل اللي كاين اللي قلت لكم هو ديال top caisse. من الاحسن ما تكونش top caisse الا بغيتي تجلس مرتاح اللور. كانش top caisse غادي تحس شوية ديال العذاب، غتعذب شوية، حيت top caisse كتدفع عليك ظهرك القدام، كتولي جالس بحال العوج. ولا sinon تقدر دير sac صغير. اللي يكون قصير. تا sac كبير ما غاديش يكرفس. شي تا sac على داك ال sac اللي كيلصق اللور بحال طوب كاس كيكون هذاك ما يكرفش. تيكون رطب شويه على حسب شنو معمر فيه. حيت ما غيدفعكش من الفوق. ما خصوش يكون عالي، دابا المشكل في العلو. لا لا، واخا، ولكن ال sac à dos راه غتكا عليه غيرجع، ما غاديش يبقى top case، ما كاينش كيفاش كتبقى دافعاك. فيكسيا، فهمتك. حيت هي قاصحه. المهم هاد الجهة فيها المناظر حسن. ها؟ انا لا، غير كنهضر مع الكاميرا، قلت هاد الجهة فيها المناظر حسن. وهذاك الشيء اللي كتشوفوا اللور خلاص، هاد البلاصة راه معروفة بالاطلس، وهادو اللي كتشوفوا اللور راهم جبال الاطلس. هنايا داير المناظر اللي كاين ما ورا هاد الجبال هادو. داك الشيء هنا مور هاد الجبال، الا مشيتي في هاد الجهة ومشيتي لمور هاد الجبال تما فين كاينه la cathédrale، تما فين كاينه ازيلال واوزود، بين الويدان. بين الويدان. كاع هادوك البلايص اللي معروفين سياحيين كاينين هنايا في هادوك الجبال اللور. صراحة اللي واعر هو الشانطيات. الشانطيات هنا مصلوحين، الطرقان في المغرب تصلحوا بزاف، تصلحوا بزاف، ولات كتبان كدوز من شي بلايص. هاد البلايص هادو شحال هذا كنعقل عليهم كنا صغار، الا دزتي من هنا راه كانت كارثة. دابا ولا هاد الشيء مصلوح. تقاد تقريبا، راه تقادوا الطرقان كاملين. خاصها غير الشتا شوية باش يطيح الثلج وشي مناظر زوينة. باش يطيح الثلج وتزيد يولي هادشي خضر عاوتاني كتر. هنا كيبان الجبال حسن واعر. كاين ما يتشاف هنايا والله. الا هادي فين كتدي هادي؟ راه هادي هي القصيبه، هي القصيبه. لا، هادي هي هي غرم العلام. والاخرى اللي على اليمين تاكزير، تدي تاكزير. بني ملال، هذيك اللي كدي اللي على اليمين بني ملال. لا ماشي بني ملال، لا موحاش. بني ملال هي منين جينا. المهم لا لا، هذيك تخرج بني ملال. تاكزير، غديك تاكزير بني ملال. تاكزير بني ملال، واه تاكزير. شحال واصل دابا؟ دابا كسيرتي مزيان عادي، ما حسيتش به تخنق. مزيان الصراحة. دابا طلع غيبين ليا شوية عاوتاني، ولكن رجعني مزيان. راه مزيان، انا راه جاني بحال مزيان، حسن كاع من بوحدك. كتحس به مجموع. لا ماشي واقيلا دابا وليتي كتطلع في les tours بحال اللي كندير انا، وليتي درتي يمكن بحال السوقان ديالي. وطلعت شوية داكشي باش كتحس به تيجاوبك. يجاوب. عاودني بداو كيتصمكو، خصنا ما نطلعوش بزاف، نوصلو غير لهنا ونهبطو. ها؟ قلت لك خصنا ما نطلعوش بزاف حيت ودني بداو كيتصمكو، نوصلو لهاديك الخرجه اللي كتهبط لتادله ونهبطو. غادي نهبطو مع ندخلو للقصيبه ونهبطو ولا بلاش؟ سير يلاه سير. هي اللي كاينه. سير ندخلو للقصيبه شوية سير. حيت هادي اللي كتخرجك للقصيبه وكتهبط. منين هبطنا البارح؟ هي هادي واه، غير هي كتخرجك الوسط، ما كتخرجكش في القصيبه هادي. لا كتخرجك في الجنب ديال القصيبه. تحاب لي كتخرج في واحد البلاصة اخرى. صافي سير. اشي مشكل الا تسدو عاوتاني يتفشوا في الليل. ولكن البارح طلعت يمكن شوية بزاف. لا حيت درتها جوج المرات متابعين ودني ما تنفساتش من المرة الاولى وزاد على الضغط ديال المرة الثانية، هادشي فاش شكيت. حيت فاش رجعت مسدودين، وفاش عاودنا مشينا انا وياك كانوا مسدودين شوية. صافي ما يعاودوا عاوتاني يتضغطوا. هي ديك العين اللي كيجيو لها في الصيف، راه هي. ويلي، هنا لتحت؟ ما راه عمرني هي ديال عرفتها. كامله. والله ما عمرني عرفتها. هي فين صورت واحد الفيديو. ياك؟ يمكن. والله الا واعره. دزت شحال من خطره من هنا ولكن ما عمرني عرفت كاينه عين تما لتحت. عين هذيك. بحال بانت ليا شي tente واقيلا. ها. ما عرفت، جاب لي الله بحال شفت شي tente تمايا في هاد راه الجهة. دايرين تما، راه دايرين الحوانت ودايرين. اه، donc دابا بحال هاد كليسات. البلاصة هادي، اللي شاد شي trajet طويل يقدر يدوز هنا يدير la tente ديالو، كاين العين، كاين الحوانت، يدوز الليلة ديالو tranquille ويكمل. راك درت فيها فيديو. المهم اخوان، دابا جربنا شوية السيم، قلت لكم في deux places. الصراحة انا بعدا ما جانيش شي فرق، ما جانيش شي فرق كبير، شوية كتحس بشوية وصافي. المهم راه مزيان حتى deux places، غير المشكل الوحيد اللي قلنا لكم هو كان top case غادي تمرض شوية اللي راكب اللور. اما الا ما كانش top case راه يجلس هو مخير مرتاح، الا بغيتي تضرب الطريق ولا السفر راه مزيانه. غير خصك تعمر شوية les tours، بحال هكا في الطلاعي صافي باش كيتجاوب معاك الموتور وصافي. هادشي اللي كاين في هاد la vidéo، جربنا الموتور كيفاش داير في deux places. هذا هو الراي ديالي عليه، وحتى الراي ديال خويا كيف ما سمعتوا كيفاش جا الموتور، وما عمرو جرب السيم ولا غير كيسمع عليها بحال كاع الناس اللي كيسمعوا على السيم كيفاش دايرة، ولكن فاش كتيستي كتعرف واش مزيانه ولا ما مزياناش، ولا داكشي واش كيقولوا صحيح ولا ما صحيحش. وهذا الموضوع راه فيه بزاف ديال النقاش، حيت دابا راه كيف عارفين راه دابا كاين اللي كيشري موتور 200 كيتسنى منه شي حاجة اكثر، هذاك هو اللي كي هذا السؤال كنشوفو بزاف، شاري 200 كيسول على ال top speed، تيقول top speed، تيقولوا لي كيوصل 110 120، تيقول لهم عيان. لا واه. راه 200 راه ما يمكنش تسنى منه يوصل 180 200 300. ولا كيبغي يضرب بيه داك ال off-road القاس، لا، ولا يدير ما بيه دوك يمكنش، الحوايج ما يمكنش. ديال الموتور الكبار، وراه تقدر دير داكشي ولكن انت راك عارف شنو عندك. المهم راه مجرد مغامره، كاينين دراري داروا هادشي في 200 ولكن هو راه عارفو 200، فهمتي، كيحاول كيتقاتل معاه، كيبغي يبين لك لا زعما حتى هو راه، ولكن ما كيتسناش منه داكشي ديال داك الجهد اللي في تينيري ولا اللي في وإلا خسرت أفريقيا فيه شي شوية. حاجة ولا ما كتصدموش، كتجي عادية لحقاش عارف عادي هو اللي هو. فرصة على الموتور بزاف، هو اللي داه داكشي لواحد اللي البلاصة اللي ماشي ديالو. هو راه قاضي غرض بالنسبة les pistes الخفاف وداك الشيء راه مسلك. انا راه جربته في piste، المشكل الوحيد اللي كان عندي هو ديال المونتاج ديال الموتور. هذا المشكل راه ولا بزاف مؤخرا، في السيم، هو ديال المونتاج ديال الموتور ما كيديروش، الناس فاش كي ما عرفتش واش كيجي من les monter ولا فاش كتمونطا، انا ما كيتمونطاش مزيان. ما تيكونش monté كامل، تيكون بزاف د الحوايج مفكوكين. بحال كيزربوا عليه في المونتاج دابا حيت كثر عليهم الضغط ديال البيع، راه هادشي حيت شحال هذا ما كانش الضغط بحال هكا بحال ودابا كانوا كثر كيمونطيو الطلب. في خاطرهم. دابا كثر الطلب. دابا فاش كثر الطلب ولا ولات الزربه. والله يهديهم، الله يهديهم. حيت نفس المشاكل كتلقى عند بزاف ديال الناس اللي شراو مؤخرا الموتور كيتشكاو من بحال نفس هاد الحاجة. الكروات هادو اللي شفت هنايا خارجين طوال، هادوك 100% ماشي بلاصتهم. ماشي بلاصتهم. هادوك هم لا، ديبانينهم. حيت انا كان عندي 125 كانت في صغيرة، لي كاشمان. صغيرة. ما كانش هذا هو، لا ما كانش وهذاك راه هذا. خطير، هذاك الا قربتي ليه الكاميرا هذاك خطير، حيت يقدر يحبس لك يقدر يحبس لك l'embrayage. l'embrayage الا تفك وتلوى واحد شوية دار غادي يحبس لك l'embrayage، والخايبه هي من الجهة الاخرى عاوتاني نفس المشكل، donc يقدر يحبس لك ال frein القدامي الله يستر، وهذه خايبة بزاف. وهادو مسائل اللي خطيرة، وخص عندك وخص الناس ديال السيم يردوا منها البال الصراحة، لحقاش كاين شي حوايج اللي يقدروا يضروا غير الموتور، ولكن كاين حوايج اخرى اللي تقدر تضر يضروا الموتور بنادم. وتضر اللي سايق الموتور، ولا قدر الله، الله يحفظ، راه كاين شي بحال هادي مثلا كنشوف انا داك قريب لل frein راه يقدر يقتل مولاه، راه ما ساهلاش تكون غادي تقيس frein تبغي تعاود تلقو يبقى مبلوكي لك، راه غادي تضرب شي طيحه الله يستر اللي ما فيها ما يتشاف. والله يهديكم. ايوا الله المهم اخوان تشوفوا في فيديو جاي ان شاء الله. انت بغيت تصيفطنا؟ ها تيقول لك سير سير سير. اخوان تشوفوا في فيديو جاي ان شاء الله. كان هذا هو الموضوع ديالنا في هذا الفيديو. تهلاو في راسكم، ما تنساوش واحد j'aime، commentaire، باش هكا كنبقاو ديما شوية د la motivation باش نكملوا معكم في les vidéos. ان شاء الله نحاولوا نحسنوا المحتوى، نديروا des vidéos زوينين على هذا الموتور لا موتور اخر ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم، adiós amigos.